طيب يا اخوان، الان بنتكلم عن التبليط، تركيب البورسلان في اي مشروع عندك. يفترض انه يكون على ارضيه صلبه. طبعا هذه الخلطه اللي سويناها عباره عن رمل واسمنت انخلطت وتساوت ورشت بمويه على المنسوب المطلوب، بحيث ان البيت كله يكون بمنسوب واحد، ودورة المياه تكون نازله ومايله. طبعا هذا الان استخدم اللي هو غر البورسلان. طبعا الان بصور لكم طريقه العمل لعل ان شاء الله تفيدكم. الان يبدا يساوي الغرة على كامل خلفيه البلاط، ما يترك مساحات فاضيه. طبعا الغرة يجب انه يكون، اذا البورسلان يجب انه يكون عليه سي2. هذا السي2 تشوفونه FTE، هذه اضافات تساعد العامل في العمل، لكن انت اللي تحتاج سي2 علشان تتاكد ان الغرة يمسك في البورسلان. فانت تحتاج اللي هو الغرة سي2 علشان تضمن انه يمسك البورسلان. في النوع الثاني C1، وغالبا الC1 ما يكتبون عليه شيء غالبا. الC1 ما ينفع السيراميك، ما ينفع البورسلان. صح انه يلصقها الان، لكن بعد فتره يبدا يفك. فالافضل والاصح، مو بالافضل، الصحيح انك تستخدم C2. الان لاحظوا، الان المعلم نشر الغرة. طبعا ليش نشر الغرة على المساحه دي كلها؟ لسبب رئيسي، انه عنده حرف الإي هنا. الإي هذا يعطيك